Bonjour mes chers élèves, toujours avec l'unité 3, utilisation des matières organiques et inorganiques, chapitre 2, les pollutions liées à la consommation des matières énergétiques et à l'utilisation des matières organiques et inorganiques, cette fois-ci avec la deuxième partie. Toujours le cours qui est dédié au deuxième bac PC. Donc la deuxième partie, les impacts de la pollution sur la santé, l'environnement et l'économie. Donc commençons par l'effet sur la santé. Donc la pollution d'origine industrielle qui est la source de ce qu'on appelle smog qui est un mélange de gaz et d'éléments en suspension dans l'air, qui se trouve dans l'atmosphère des grandes villes. Le smog est constitué la principale source des éléments polluants qu'on peut inspirer chaque jour. L'industrie, ce qu'on appelle smog اللي كنلقاو يعني في المدن الكبرى، تكون عندنا واحد الضبابة فوق المدن اللي هي عبارة عن غازات ناتجة عن الصناعة، المناطق الصناعية، الدخان الذي يتم طرحه في الهواء. هذا السموغ قلنا خليط من الغازات والمواد المتطايرة في الهواء. لو سموغ يكونستيتي لا برينسيبال سورس دي زيليمون بوليون، كنلقاو فيها أهم المواد الملوثة التي يمكن أن نستنشقها بشكل يومي، خاصة الناس اللي يسكنوا في هذه المناطق اللي فيها مناطق صناعية. À travers ce tableau, on a les types de polluants et l'effet sur la santé. Dioxyde de soufre, SO2, effet sur la santé, l'inflammation de l'appareil respiratoire, ثم crise d'asthme. بالنسبة لهذا ديوكسيد دو السوفر يعني كيأثر بزاف على الجهاز التنفسي، كيسبب السعال لاطو، نطلع له في الصورة كنديرها لاطو. ثم لي كريز داستم يعني نوبات الربو. ثم عندنا مونوكسيد دو كربون CO affecte le système nerveux central, cause des troubles cardiovasculaires et le cancer. CO واحد الغاز كذلك سام جد سام، هو اللي كيسبب في الاختناقات او كذلك الموت ديال العديد من الناس يعني بسبب الاختناق، حيث أن هذا الغاز يعمل على أخذ مكان الأكسجين داخل جسم الإنسان. يعني هذه الصورة الكريات الحمراء الهيموغلوبين هنا كيمشي في البلاصة ديال الأكسجين. هذه هي الخطورة ديال هذا CO عندما يستنشقه الإنسان. مونوكسيد دو كربون يعني مثلا ملي كيكون عندنا الفحم، ملي كنشعلو مثلا الفحم يتم طرح كميات كبيرة من هذا CO يعني في مناطق مغلقة ولا كايناش تهوية، هنا يختنق الإنسان ثم في غياب تدخل الإسعاف يعني يمكن أن يؤدي به إلى الموت. كذلك إذا يصيب السيستم نيرفو سنترال باعتبار أن الدماغ هو المنطقة يعني الأكثر استهلاكا للأكسجين وبالتالي المنطقة الأكثر تأثرا. ثم عندنا كذلك التروبل كارديوفاسكولير يعني ممكن أن يؤدي إلى توقف القلب، ثم كذلك يمكن يسبب بعض لي كونسير. ثم عندنا الديوكسين malformation congénitale, toxicité fœtus, altération du développement de l'enfant et troubles endocriniens. هاد الديوكسين كيأثر بزاف على كيدير تشوهات خلقية، يؤثر على الجنين الدسم بالنسبة للأجنة، ثم كذلك يحدث خلل في النمو ديال الأطفال، ثم كذلك يسبب مشاكل في الإفرازات الهرمونية داخل جسم الإنسان. ثم عندنا augmentation de risque de pathologie cancéreuse، كذلك يرفع من درجة الإصابة بأنواع من السرطان. لي بارتيكول فين، لي بارتيكول فين يعني المواد المتطايرة في الهواء دائما بسبب الصناعة. مالادي كارديوفاسكولير ريسبيراتوار، كونسير بولمونير تصيب الجهاز التنفسي بالأساس. ثم عندنا لي ميتونور اللي هي مواد جد سامة كوم لو بلون، كوم النيكل، الميركور، الارسونيك. مثلا بالنسبة للبلون trouble de comportement perte de mémoire hypertension artérielle، بلون يعني ممكن أن يؤدي إلى ما يسمى يعني الزهيمة، بالتالي الإنسان يفقد الذاكرة بشكل يعني مؤقت أو بشكل دائم في بعض الحالات عندما تكون نسبة هذه المواد في الجسم كبيرة. النيكل انفلاماسيون دي فوا ريسبيراتوار، إيرuption كيتانيك كما عندنا في الصورة هذه إيرuption طفحات جلدية. ثم أستم إي برونشيت كرونيك، كذلك يمكن أن تؤدي إلى الربو وما يسمى إذا الدفقة. ميركور trouble digestif، insuffisance rénale، trouble de la vision. الميركور كذلك يمكن أن يؤثر على الجهاز الهضمي ديال الإنسان، وكذلك على مستوى
الرؤية. ثم عندنا لارسونيك لانفيرتيليتي التيراسيون دو l'ADN atteinte du foie، دونك يؤثر على الكبد. كذلك يمكن أن يؤثر على l'ADN ديال الإنسان، وبالتالي يحدث خلل في تشكل وبناء الجسم. كذلك مشكل بعد عملية الإخصاب يعني. كذلك عندنا لانفيرتيليتي، دونك لانفيرتيليتي يعني أن الخصوبة تكون ضعيفة عندما تكون هذه المادة يعني بالنسبة تتجاوز يعني النسبة العادية في جسم الإنسان. Donc, بالإضافة لهذه العناصر هذه كذلك l'affectation de notre santé peut être aussi le résultat de la destruction d'ozone qui est la source d'une augmentation du cancer de la peau et des cataractes اللي هي trouble de la vision suite à l'exposition au rayonnement ultraviolet. Donc كما شفنا في الفقرة ديال la destruction de la couche d'ozone قلنا أنها كتحمينا من لي rayonnements ultraviolets، وبالتالي هاد لي rayonnements بطبيعة الحال بسبب ثقب الأوزون اللي هضرنا عليه يعني يمكن أن توصل سطح الأرض بكيفية أكبر، وبالتالي مسببة بعض الأمراض كسرطانات الجلد خاصة، ثم كذلك قد تؤدي إلى إتلاف القرنية يعني وحدوث العمى في بعض الحالات عند التعرض لهذه الأشعة فوق البنفسجية المضرة بالإنسان وبجميع الكائنات الأخرى. Donc passons maintenant à l'effet sur l'environnement. Donc l'impact de la pollution sur les écosystèmes naturels devient de plus en plus important, ce qui produit des dégradations incontournables de l'environnement. Donc بطبيعة الحال la pollution ديال les écosystèmes naturels تزداد مع مرور الوقت مع الزيادة ديال التلوث، يعني بسبب التطور الصناعي اللي شفنا وبسبب يعني عدم اهتمام الإنسان بالأوصاف الطبيعية. كل هذا يؤدي إلى une dégradation incontournable de l'environnement. donc يمكن أن يسبب في تدمير الانفيرونمون بشكل مستدام، وبالتالي عدم إمكانية استرجاع ما تم تدميره. كأمثلة لهذه التأثيرات على الانفيرونمون عندنا لاكيميلاسيون دي بوليون اترافير لا شين اليمونتير. دونك من خلال السلسلة الغذائية عندنا ما يسمى التراكم ديال المواد الملوثة. إذا كنعرفوا أن السلسلة الغذائية كل كائن يتغذى على كائن آخر ويمكن أن ينتهي الأمر بالإنسان في النهاية، وبالتالي تراكم هذه المواد عبر السلسلة الغذائية من بين المشاكل التي تؤثر على البيئة، وبالتالي القضاء على بعض الكائنات ديال هذه السلسلة الغذائية، وبالتالي حدوث خلل توازن الطبيعي. Donc certains polluants comme les métaux de mercure par exemple peuvent être dangereux à de très faibles concentrations، يعني فقط بنسب قليلة يمكن أن تؤدي إلى مشاكل كما قلنا بالنسبة للإيكوسيستيم سواء terrestre سواء aquatique وإن كانت يعني برية أو مائية. Donc le mercure peut s'accumuler dans les organismes vivants يسمى bioaccumulation. donc كلما تغذى كائن على كائن آخر لو أخذ نسبة من هذا المركور وبالتالي يتراكم عبر السلسلة الغذائية كما قلنا et entraîner une toxicité de plus en plus grande dans la chaîne alimentaire, surtout chez les espèces d'un maillon plus élevé. donc les maillons اللي كاينين في la chaîne alimentaire أو الحلقات، donc عندنا ما يسمى الحلقة la plus élevée اللي كاينة يعني في الآخر ديال السلسلة الغذائية، يعني آخر كائن يتغذى على جميع هذه الكائنات أو يعني الحلقة الأخيرة ديال السلسلة الغذائية. إذا تما فين كتراكم هذه المواد وبالتالي كتسبب une toxicité سمية لهذه الكائنات، وغياب كائنات وحلقة من هذه الشين اليمونتير يعني هي بمثابة خلل على مستوى الإيكوسيستم كما قلنا. المشكل الثاني هو l'eutrophisation. Donc l'eutrophisation est un phénomène qui résulte de la multiplication des algues à la surface des eaux riches en phosphate et azote, provenant surtout de l'activité agricole, ce qui entraîne un appauvrissement de l'eau en oxygène en provoquant une diminution ou l'extinction de la biodiversité. Donc l'eutrophisation ما يسمى ظاهرة التخاصب هي واحد الظاهرة كذلك l'environnement، donc الناتجة عن عملية التلوث خاصة بعض الأملاح المعدنية مثل الفوسفات والازوت اللي كتجي خاصه يعني في الانشطه الفلاحيه. دونك هاد المواد عندما تكون بنسبه كبيره في الماء فهي مواد مغذيه بالنسبه للنباتات خاصه لي زالغ، وبطبيعه الحال هاد لي زالغ كتكاثر بسرعه كبيره كما كتلاحظوا في الصوره اللي جا شفناها في الفقره ديال التلوثات. دونك هاد لي زالغ كتكاثر بنسبه كبيره باعتبار ان توفر هاد المواد المغذيه بكثره
الماء، وبالتالي هذه لي زالك تحتاج للأكسجين بطبيعة الحال باعتبارها كائنات حية، فتؤدي إلى امتصاص الأكسجين المذاب الموجود في الماء، مما يؤدي إلى نقصان هذا الأكسجين، وبالتالي القضاء على الكائنات الأخرى خاصة الكائنات الحيوانية التي تعيش في هذا الوسط المائي. Donc دائما مع لوتروفيزاسيون دونك عندنا هنا لا ديسكريبسيون دي ستاد دو لوتروفيزاسيون. دونك كيفاش كتشكل هاد لوتروفيزاسيون ولا بغينا نمشيو مرحله بمرحله. برومييرمون l'arrivée des eaux polluées amène l'azote et le phosphate et fait augmenter leur teneur soluble en eau. يعني في واحد اللاك مثلا ولا في واحد الريفيير بحيره او نهر، دونك هنا دخول هذه العناصر في هذا الوسط المائي بنسبة كبيرة، ثم تراكمها في هذه المياه، ثم بعد ذلك ماذا يحدث؟ En captant la lumière et en profitant de l'abondance nutritive. دونك هاد لي زالك بطبيعة الحال كتبدا في التكاثر مستغلة بطبيعة الحال لا لوميير اللي كاينة في هذه المناطق خاصة السطحية ديال الماء، ثم كذلك مستغلة كما قلنا تواجد المواد المغذية l'abondance des éléments nutritifs l'azote et الفوسفور، ثم إذا النشاط التركيب الضوئي يكون بنسبة كبيرة، والتكاثر كيكون بشكل مهول، مما يؤدي إلى إحداث واحد الطبقة اللي كتغطي هذه المياه وتحجب الضوء عن باقي الوسط المائي، ثم بطبيعة الحال كتبدا الكائنات الأخرى التي تحتاج إلى الأكسجين في الاختفاء. Donc, troisièmement, la prolifération des plantes et algues continue avec précipitation des effluents et tassement de la matière végétale au fond, ce qui active la décomposition anaérobie et la multiplication bactérienne. Donc, من بعد بطبيعة الحال مع تراكم هذه المواد في الوسط المائي، إضافة بطبيعة الحال إلى مواد أخرى اللي كتجي على السيديمونتاسيون، ثم إذا هنا كما قلنا تشكل طبقة من هاد لي زالغ خاصة اللي كتحجب الضوء أولا من جهة، ثم ثانيا لا كونسوماسيون اللي كتكون كبيرة ديال الأكسجين ديال O2 المذاب في الماء، وبالتالي هنا اختفاء جميع الكائنات الحيوانية التي تعيش في المنطقة، ثم بداية لا ديكومبوزيسيون انايروبي. هنا البكتيريا كتبدا التكاثر في هذه المناطق اللي هي لا هوائية، البكتيريا اللي كدير التحلل لا هوائي في هذه المناطق بالكائنات الميتة، ثم إذا في الأخير عندنا لا فورماسيون كما قلنا دون كوش فيجيتال دونس، واحد الطبقة ديال لي زالغ امبيشون لا بينيتراسيون دو رايون لومينوز، كتمنع أولا دخول الضوء، ثم ثانيا امتصاص كبير ديال الأكسجين وغياب الأكسجين بالمنطقة، ثم لي بكتيري اللي هضرنا عليهم إذا كتنتج لنا مواد سامة، دونك افيك لاغي دو لا فوتوسانتيز، باعتبار أن مبقاتش عندنا لا لوميير كتوقف عندنا التركيب الضوئي، عندنا انخفاض جد كبير ديال الأكسجين، ثم دونك لا ديكومبوزيسيون انايروبي إلى prolifération bactérienne enrichissent l'eau en gaz toxique، donc تنتج غازات سامة KH2S et NH4 الميثان par manque d'oxygène، لأن كما قلنا هاد البكتيريا كتخدم في أوساط في غياب الأكسجين، أوساط لا هوائية. Dans ces conditions de dégradation la vie animale devient impossible. بطبيعة الحال ميمكنش تكون مازال هنا حيوانات، لأن الحيوانات إذا تحتاج للأكسجين تحتاج إلى الضوء، وغياب هذه العناصر موت كل ما هو حيواني في هذه المنطقة، وكذلك النباتات الأخرى التي تحتاج الأكسجين، النباتات المائية التي تحتاج الأكسجين أكثر. ثم بعد ذلك عندنا autre conséquence de phénomène issu de la pollution. دونك هناك مجموعة من الظواهر اللي شفنا تأتي من التلوث، يمكن كذلك أن تؤثر على البيئة. بحال مثلا la destruction de zone، donc qui subit une réduction de la photosynthèse suite à l'exposition des plantes aux ultraviolets. دونك هاد لي ultraviolets اللي شفنا أنها تؤثر على الصحة كذلك تؤثر على النباتات بتوقيف التركيب الضوئي. ثم عندنا l'acidification des pluies، donc les pluies acides a des conséquences graves sur les végétaux، mort des feuilles، changement de l'acidité du sol، donc تؤدي إلى قتل أوراق النباتات، وكذلك تؤدي إلى تغيير الحمضية ديال التربة باعتبار أهمية التربة بالنسبة للنباتات. En plus l'acidification des eaux ainsi les pluies acides peuvent modifier les équilibres naturels. إذا يمكن كذلك أن تغير لنا الحمضية ديال الأوساط المائية، وبالتالي دونك إحداث خلل على مستوى التوازنات الطبيعية. Les marées noires اللي شفنا
دونك يعني البقع البترولية التي يمكن أن تكون في البحار إذا كيغون ديفيسيل لوكسيجيناسيون دي زو دونك كتسبب واحد النقص ديال الأكسجين في المياه البحرية وبالتالي القضاء على مجموعة من الكائنات الحية اللي كتعيش في هذه المناطق البحرية. Donc il consomme l'oxygène pour sa propre dégradation. Cette pollution empêche la photosynthèse indispensable au développement du phytoplancton اللي كتعني دوك الكائنات النباتية كتكون يعني في البحار والتي تغذى عليها لي زوبلانكتون يعني الكائنات الحيوانية المجهرية وبالتالي إذا هنا غياب هذه المواد يعني غياب التغذية ديال الأسماك في البحار وبالتالي إذا موت مجموعة من الكائنات وكذلك انخفاض ديال الأكسجين باعتبار أنه كيدخل في لا ديغراداسيون ديال ديك المواد البترولية الموجودة في المياه وبالتالي إذا موت مجموعة من الكائنات البحرية التي تحتاج إلى الأكسجين وتحتاج إلى التغذية كذلك. Donc, concernant l'effet sur l'économie, la pollution dans tous ses aspects atmosphériques, hydriques et hydrographiques est accompagnée d'un impact négatif sur l'économie. Donc, التلوث كيف ما بغى يكون سواء كان هوائيا أو تلوث مائي أو كذلك التلوث ديال الوصول دائما كتكون عنده تداعيات سلبية على l'économie ديال البلاد comme le coût de soins et hospitalisation. إلا شفنا مثلا التأثيرات على الصحة إذا فهي تعطينا واحد المشكل ديال الصحة وبالتالي l'hospitalisation donc مصاريف على تبييض يعني وعلاج المرضى بسبب هذا التلوث. lié au problème de santé كما قلنا dû à la pollution c'est considérablement progressé. إذا فهذا المشكل كيزيد مستمر il s'élève à plusieurs milliards par année dans le budget des États. donc الدول بسبب هذا التلوث وبسبب المشاكل الصحية فهناك يعني دي بيدجي كتزاد وكتضاف مليارات كل سنة بسبب هذا المشكل ديال التلوث وبالتالي تأثير على الصحة وبالتالي المصاريف أكثر على عملية الاستشفاء. Une bonne partie de ce budget est destinée également aux réparations des impacts sur l'environnement. بطبيعة الحال للتدخل كذلك في إصلاح ما تم إفساده على مستوى الأوساط البيئية تدخل من طرف الجهات المعنية يتطلب واحد البيدجي كذلك واحد المصاريف إضافية. On peut donc regrouper ces effets sur l'économie comme si donc ممكن نجمع هاد التأثيرات على l'économie. أولا عندنا لي بيرت دي جور دو ترافاي دونك الإنسان بطبيعة الحال ملي كيكون مريض ما كيخدمش كتضيع علينا أيام ديال العمل كما قلنا الكو دو سوان ميديكو إلفي الزيادة على المصاريف ديال التطبيب والاستشفاء ثم كو دو تريتمون دو ديشي إي دو زو يجي دو بلوز أون بلي امبورطون. إذا كما قلنا بالنسبة للبيئة فلي ديشي اللي كيكونوا كثار إذا خصنا واحد التريتمون وبالتالي خصها مصاريف أكثر. معالجة المياه المستعملة كذلك تتطلب مصاريف كبيرة. donc diminution de la productivité agricole. بطبيعة الحال من بين النتائج ديال التلوث كذلك انخفاض ديال المردود ديال الفلاحية والإنتاجية الفلاحية وبالتالي إذا مشكل اقتصادي آخر. Donc, merci pour votre attention, mes chers élèves. À très bientôt avec la troisième partie de ce chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.